خلينا نبدا بواحد الحقيقة صادمه شويه. داك اليوتيوبر السعودي، بلا ما نذكر سميتهم، اللي جا المغرب صور الضيافه، صور الاحترام، وقال لك المغاربة ناس طيبين. والفيديو طلع بطبيعة الحال والمشاهدات طلعوا، راه شي مليون ديال les followers اللي تزادوا. ولكن une fois مشى لواحد الدولة حدانا، اش طرا؟ العناوين ولات قاصحة واحد شويه، الهضرة تبدلات. وشنو ولا التركيز؟ شكون اللي غادي يشعل اكثر الترند؟ واش حنا ولا هما؟ فهمتي؟ حنا نسولوا واحد السؤال بسيط: واش الشعوب تبدلات ولا غير الخطاب اللي تبدل على حساب الترند؟ المغربي راه ما عنده مشكل مع حتى شي شعب، حنا تنقولوها ونعاودوها، حنا ما عندنا مشكل مع حتى شي شعب. المغربي معروف بالضيافه ديالو، ولكن عنده مشكل مع اي محتوى كيستعمل العاطفة باش يطلع الارباح على ظهرنا حنايا ويشعل الجمهور. حنا الشعب راه كيستقبل، كيحترم، وكيعرف يفرق بين الحقيقة والعنوان المبالغ فيه. والفرق بيناتنا هو ان حنا كنفرحوا بالزائر، ولكن ما تنسمحوا حتى شي واحد يلعب بالمشاعر ديالنا ولا يستعمل التوتر باش يطلع المشاهدات وما جرى. ودابا انا جاوبني بصراحه، واش فعلا الخطاب كيتبدل على حساب الترند ولا هذه صدفة ولا ما عرفت؟ ولكن ديما خصنا نبقاو نتفكروا واحد المساله: القوة ديالنا الحقيقية ديال المغاربة اننا واعيين، ما تنسمحوا حتى شي محتوى يربح على ظهرنا بالغضب، يطلعنا يشعلنا بداك الغضب، وما محتاجين حتى شي اجنبي يشهد علينا ويشهد على الاخلاق ديالنا ولا الكرم ديالنا. خليكم ديما عاقلين على هذه المساله.